السلام عليكم الأصدقاء، كيدايرين؟ لاباس؟ اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. هاد المرة هادي صاحبي سلفني compte ديالو. كما كتشوفو ماشي شي compte، ماشي compte ديالو اصلي، غير compte ديالو اللي ثانوي، واحد compte اخر دارو في الحدث ديال ناروتو وخد بيه هاد ال skin هذا وخاد فيه شي حوايج قلال. المهم الدراري، كما كتشوفو راه حنا واصلين كاسكو داكشي، ال compte راه مكيلعبش فيه هوايا. حنا بغينا نديرو شي gameplay في هاد ال Clash Squad، ولكن راه ال niveau طايح. غندخلو Craft Land. هاد ال room اللي كتشوف فيها دابا environ راه مزيان، ما كيدخلوش فيها البوتات. المهم الدراري، نشوفو كاركتيرات، كاينين الشخصيات، غتشوف كاين الشخصيات كاع، ماشي مشكل نلعبو هادو. بسم الله. الدراري، راه كنحاول نقص الصوت ديال اللعب باش الصوت ديالي يوصل عندكم، حيت كتخلط صوت اللعبة داكشي مكيكونش مزيان و ناقص. الدراري، اهم حاجة هي تجربوا ال aim، ديروا ديما هاد الحركة ديال اللي كنقول لكم ديروا. اختاروا شوج احسن. بسم الله. FPS ثابت الحمد لله، 61. لعب. زقلجو الدراري، هذا زقلجو. الدراري شوف الله، ping طالع الدراري، بلاتي ping طالع. الدراري، أكفس حاجة تقدرو تاخدوها هو orange. الدراري، الله يرحم والديهم، خصونا هاد ال message هذا. شوف شوف امتى قتلتو، امتى طاح ال message، خصو يوصل. Orange اكفس réseau، اكفس réseau، اكفس وكالة تقدر تمشي ليها، اكفس ويفي تقدر ديرو. المهم الدراري، الا كنتي واصل لهاد ال partie هادي من الفيديو، عندك تنسانا بالاشتراك، خلي معاك داك زر الاشتراك اخويا، وما تخسر والو، فهمتي؟ ما غادي تخسر والو، غادي تشوف محتوى زوين نقي، لا تخسر هضرة بلا والو. تقدر تتفرج معايا، مع تكون حدا باباك تتفرج معايا، حدا ماماك تتفرج معايا، عائلتك حداك تتفرج في، ماشي مشكل. هاد المحتوى هذا ان شاء الله غيكون بلا تخسر هضرة مفيدة. اصلا انا الدراري ما كنخصش هضرة بزاف، داكشي علاش ما غتشوفش معايا كنخسر هضرة في اللحظات اللي كنتعصب فيهم، كيتعصب فيهم اي واحد. جرب التليفون عصبني شي واحد، عصبني شي واحد ولا يسبني، كان مؤمن قوي الدراري خير من مؤمن ضعيف. تسليك الدراري، خونا هضرة طولت معاه واحد شوية. شي أخرى. كيضرب ورا الثلج. ال ping ديال دي جومي دير ويفي، تقول جومي يديرو لك ويفي احسن من الويفي تاع Orange. 10-0. الحساسية الدراري راه ما كنحكرش عليها، ديما كندير الحساسية auto. هاديك ال auto اللي كيعطيوها لينا المرة الأولى كنبقى مخليها، أنا كندير شي حساسية. أهم شي حساسية فيك تلعب دور الدراري باش منمشيوش غالطين. هذا واحد يقول لك حق حساسية ولا ناري. خليو هذا ندويو صافي. هاد الدراري نكملو الهضرة. يقول لك شي واحد، يقول لك شي يوتيوبر ها حساسية مزيانة، ها حساسية غتلعبك، حساسية غتردك pro. اول حاجة اللي pro راه ماشي هو اللي كيضرب headshot. تقدر تكون عندك تليفون ناضي ولا تكون تطلع ال aim تضرب headshot، راك ماشي pro اخويا. اصلا Free Fire ما دارش علاقة بالرومات، فهمتي؟ كنشوف حنا Free Fire كتخدم فيها الذكاء، سكوادات، او تلعب بوحدك. كتلعب بوحدك كتشوف كيفاش تخرج راسك من اصعب المواقف. هنا فين كتبان pro ولا. اما خويا تجي 1v1 طلع ال aim ضرب headshot زعما راك pro، لا لا. حتى في 1v1 خصك تخدم الذكاء ديالك، فهمتي؟ المهم الدراري خلاصة الموضوع، الحساسية كتنفعك تولف عليها، تشوف شي حساسية تولف عليها، فهمتيني؟ طلع ال aim واحد لحد صافي كتجيب headshot، ديك الساعة كتولف عليها، تبقى تولف عليها واحد الحد فين طلع ال aim، تجرب كاع الأسلحة فيها وتشوف اللي عندك فيه ال aim مزيان تخليه، واللي ما عندكش تحاول تعدل طريقة اللعب ديالك فيه. وهادشي الدراري الا بغيتي تولي pro، تولي زعما ماشي شي يوتيوبر يضحك عليك. ناري على الله، انا كنمشي كنرجعوني واحد الجزء من الثاني. الله غير دمجاني. الدراري هادي زعما ميموتش فيها، هادي هاد اللقطة هادي يضرب فيها ميموتش زعما. خليو لي الرأي ديالكم في الكومونتيرات واخا قتلتو دابا. الضربة الأولى الدراري مزيان. يا شوف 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 ها اللي كيقول لك ويفي اورانج مزيان. شوف باش ما تشوف هي تشوف قد قداش. الثلاجة كتحط من هنا لعامين. يقول المشكل في التليفون ولا شي حاجة. شو الاف بي اس ثابت 60، راه ماشي 60، 61، 61، 60، 62 كاع ماشي. شوف 132، 120، 96، 122، 124. واش عرف الدايرة؟ المشكل راه ماشي من التليفون. ال réseau نقولو انا كنريكوردي غيكون شوية الماء شوية ماشي. هادشي بزاف الدراري، هادشي اللي كتأونج راه كينصبو علينا. المهم الدراري هذا المكان، الى عجبك المحتوى ديالي متنساش تضغط على زر الاشتراك وتفعل زر التنبيهات باش يوصلك كل جديد. وإلا كان عندك شي تحدي اولا بغيتي شي اي حاجه اخويا مرحبا، قول لي في التعليقات. اللي بغى يدخل ال clan الدراري مرحبا. Don't believe Shiro. يلا When it comes to the الدراري، Garcias, تهلا.